السلام عليكم. اليوم غادي نقترح عليكم بريوات معمرين باوراق بديل البسطيله. غنخليكم مع المقادير. بالنسبه للمقادير ديال العجين ديالنا ولا البديل ديال اوراق البسطيله، كنحتاجو زلافه ديال لافارين، كنحتاجو بيضه، كنحتاجو ملح ومعلقه ديال سنيده، والماء يكون دافي بارد باش غادي نصايبو العجين ديالنا. بالنسبه للحشوه المقترحه اليوم غادي نحتاجو فيها قطع من لاداند ولا الكفته ولا الكروفيت ولا اللي بغيتو، ماشي اشكال. بالنسبه للحشوه كل واحد كيدير الحشوه اللي عنده ولا اللي كتعجبو. غادي نحتاجو الفيرميسلي، غنحتاجو البصل والثوم، غنحتاجو الربيع مقطع. بالنسبه للتوابل غيكون عندنا شويه الاختلاف. بالنسبه للتوابل المقترحه مع الدجاج، مع القطع ديال الدجاج ولا القطع ديال لاداند، غنحتاجو ملح، ابزار، زنجبيل، كركم، راس معلقه ديال القرفه، ملعقه صغيره مملوءه من المطارد، وغادي نحتاجو الهيل مطحون ولا البسبيسه وقرقله، وغادي نحتاجو مسحوق جوز الطيب، وغنحتاجو الاوريغانو ولا الزعتر ولا الزعتر. غادي نخليكم مع الطريقه ديال التحضير. غادي نبداو بالعجين. دائما يستحسن اننا نغربلو لافارين ديالنا، باش الا كانت شي تكتلات ولا شي حاجه كتحيد، وكنخرجوا منها حتى البرد. الملح والسنيده. غادي نبداو بالبيضه ديالنا هي الاولى. نجمعوا العجين عادي، والعجين كيف قلت لكم في المره السابقه، العجين ما خصو يكون ما خصوش يكون لا قاصح ولا جاري. المهم اننا نجمعوا العجين ديالنا مزيان ونخليوه يرتاح. وغادي نبداو نجمعوا بالماء عادي ديال الروبيني بارد. غادي نبقاو بنفس الطريقه حتى غنجمعوا العجين ديالنا. كنبقاو مستمرين حتى كنجمعوا العجين ديالنا، وغادي ندهنوه بشويه ديال الزيت كيف العاده، وغادي نخليوه يرتاح ونمشيو نصايبوا الحشوه ديالنا. كيف العاده غادي نشحروا البصله ديالنا والثومه مع شويه ديال الزيت. غادي نخليوها تشحر مزيان، عاد نضيفوا القطع ديال لاداند. تشحر لنا البصله مزيان، غادي نضيفوا قطع ديال لاداند ولا الكروفيت ولا اللي بغينا. اللي كيبغي البسطيله بالخوي معاه. المهم غنخليوها تشحر مزيان، عاد من بعد غادي نضيفوا التوابل ديالنا. كتشحر لنا واحد شويه، غادي نضيفوا التوابل ديالنا كامله. شويه ديال جوز الطيب، ونديروا واحد شويه ديال الماء باش ما تحرق ليناش العطريه، ونخليو هادشي يتشحر مزيان. عاد نضيفوا الفيرميسلي ديالنا والربيع. كناخذوا العجين ديالنا، غادي نديروه كويرات باش يجيكم ساهل. نسطو واحد شويه هكا، وغادي نديرو القسمه الاولى هكا. حاولوا ديروها هكا. ممكن واحد سواء بغيتو ديروهم هكا ديروهم ولا ديروهم على شكل بحال كيما كنديرو مسمن. المهم حاولوا الكرات يجيكم قد ما كبار ما صغار. غادي ندوروهم هكا باش كتاكدوا بلي العجين ديالكم ممتاز. داكوغ، خاص تجيكم العجينه، خاصها تعلك صراحه. العجينه تعلك، واللي عندها لا ماشين الماكينه ديال العجينه، حتى الخدمه ملي كتكون العجين كيكون معلوك، الخدمه فيه كتجيكم ساهله.
هاد الطريقه انا كتعجبني صراحه، حتى الطريقه الاخرى مزيانه. المهم كل واحد يدير الطريقه اللي بغا باش يخرج ولا يشكل لينا كويرات. الوغ غير كتشكلوهم كويرات غادي طبعا غادي تخليوهم يرتاحوا شي شويه، رغم اننا العجين ديالي ممكن نطلقو دابا ما عنديش اشكال، لان العجين اللي كيكون معلوق كيعطيك كيكون مطاوع. الوغ غادي نكمل انا الكرات ديالي وغادي نوريكم كيفاش غادي نصايبوا كيفاش نديروا الحشوه. كنصايبوهم على هذا الشكل هذا. غادي ناخذوا واحد الكره وغادي ننزلوها من الوجه ديالها شويه، ولكن غادي نخدموها من الجهه الاخرى. الوغ كنحاولوا انها تولي عندنا بحال الورقه. كنبقاو مستمرين كنفتحوها مزيان حتى كتولي عندنا بحال الورقه. المهم نطلقوهم مزيان حتى يوليو بحال الورقه، واخا يتقطعوا ولا شي حاجه ما عندناش اشكال. غادي نقسموها على جوج ونعمروا بالحشوه. وغادي ناخذوا هكا ونسدو نجيو هكا حتى كنديروا الشكل. فوالا نعمرو نسدو نفس الطريقه. وكنبقاو مستمرين مع الكرات كاملين حتى كنصايبوا المثلثات ديالنا. كنبقاو حتى كنساليوهم وغادي ندهنهم انا باصفر بيضاء وشويه ديال الكركم باش كيعطيهم هذاك اللون، كيجي لون ذهبي غامق احسن. اولا ممكن غير اصفر البيض وشويه ديال الحليب، ولا غير اصفر البيض، تكتفيو غير باصفر البيض. الوغ الاضافه ديال الكركم هي كتعطيهم داك اللون كيكون ذهبي غامق ومحمر شويه. الوغ غادي نكمل انايا الدهين ديال هادو البريوات ديالي، وغادي ندخلوهم في الفرن. درجه الحراره ديالو ما بين 180 حتى 200 درجه كحد اقصى على حسب الحراره ديال كل فرن، لان كل فرن كتختلف درجه الحراره ديالو. الوغ المده ديال الطبخ من 25 حتى 30 دقيقه على حسب. كنردوا لهم البال، خصهم حتى يتحمروا لينا شي شويه. انا كيعجبني اللون ديالهم يكون محمر. الوغ هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات ديالنا. كنتمنى ان الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوهم، لان فعلا الا جربتوا هاد الوريقات هادو اللي هما بديل ديال الاوراق البسطيله فهما رائعين لا في الشكل ولا في المذاق، وكيجيو بحال الاوراق ديال البسطيله وحسن منهم بزاف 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 بألف درجه. فهما كيجيو مقرمشين من برا ولذاذ بزاف من الداخل، وكيجيو مورقين. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.